سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر حسبنا الله ونعم الوكيل على الله توكلنا حسبنا الله ونعم الوكيل على الله توكلنا اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل على الله توكلنا حسبنا الله ونعم الوكيل على الله توكلنا حسبنا الله ونعم الوكيل على الله توكلنا بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير رب إني مغلوب فانتصر رب إني مغلوب فانتصر